السلام عليكم عمو. اهلين، قال لي شو؟ اشترينا عندك، الله يوفقك. روح عمي، روح اتكل على الله، روح الله تيسر. يوفقك، اشترينا خزم. روح تيسر هون، يلا. الله يوفقك. روح تيسر من هون. الله يخليك. روح تيسر هون. حرام عليك. انت خليك بالشغله، خليك بارجيلتك، انت روح تيسر هون، يلا. عمو اشترينا عند الله يوفقك. لك يا حبيبي روح تيسر هون، لا تخلي مزاجي يتعكر، هلا روح تيسر هون، خلص تفضل. والله يجبر. حرام عليك. اشترينا، يلا. استغفر الله العظيم، روح تيسر من هون، خليك بشغلك انت اخوي، روح تيسر انت من هون. روح تيسر على شغلك. لك روح تيسر من هون يا حبيبي، لك انت شو دفع انت، روح تيسر من هون. حرام عليك. عن منظرك. حرام عليك. جانا يبقى سجين أمي على أبوابه، حملة بإيدها طفل عم يبكي عالشبابه، تطلع لراس الجبل لتطوب الفانوس، وقع من ايدي انكسار قضيت عمري حبوس، والسجن لي مرتبة وقيد لي خلخال، والمشنقة معلقة محسوبة للأبطال، وحطوني جوا السجن قفلوا علي الباب، حرموني شوفة هلي وزيارة الأحباب. سجان يبقى سجين أمي على أبوابه، حملة بإيدها طفل عم يبكي عالشبابه، تطلع لراس الجبل لتطول. بشغلك بأرجيلتك، خليك بشغلك يا زلمة، على اللي بيجي عليكم وعلى اللي بطلب منكم طلع بالساعة، هيك هيك شحادين، أنا بعرف امثالهم هيك كلاب. حرام عليك. انت خليك بشغلك، لا تتدخل. حرام عليك. خليك انت بشغلك. حرام عليك. خليك بشغلك. انا عم بترزع، حرام عليك. خليك بشغلك هيك، انا بعرف انا امثالهم هيك ناس، خليك بشغلك. حرام عليك، حرام عليك. هدي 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 حبيبي، هدي هدي هدي. انا فيك تجربه اجتماعيه وهذا الشاب ممثل معنا، لا بياع ولا شيء. لا تاخذنا بس والله انت زلمه عجبتني ردة فعلك والله كثير كويسين، لان عن جد انا اخذت من الناس كثير مواقف بصير معهم هيك، انا اكون برك بشي مكان، عرفت شلون؟ ويصير نفس الشيء، انه يجي عالم هيك يتكبر هيك ناس. بس والله انت انسان طيب من جوا، الله يعطيك الف عافيه وشرفت بمعرفتك. لا تاخذها، في عندك مشكله اذا عرضنا الفيديو؟ لا. على راسي يا طيب، يعطيك العافيه.